عليها. أنا بدي سكري. ايه ايه سكري ناعي. بهالكاف سكري ناعي. يقبرني الله. لكن شوفي محلاها دندلتها. عم صوركم، اسكتوا اثنينكم. انت اسكتي، ما خصك. شو خصك؟ خلص خلص، ما تحكيني بالوما، اسكتي. نعم. يعني الشيطان. لشو؟ ها بضلوا من سنة لسنة. ايه شو يا هبلة ما كنت تعملي منهم. نسيت أنا عدنا شفرين، نسيت شو بيطبخوا فيهم. شو بيطبخوا فيهم؟ بيطبخوا فيهم برغل، كفتة بصينية، لوبيا بزيت، شو بيطبخوا فيهم؟ نوريني نوريني، أنا مرة عندي زهامر. اخ زهامر. زهامر مش مخلي لي شيء. إيه روحي تحكم الزهامر ورجعي اسألي. ليش الدولة خلت لنا مصاري لنتحكم؟ عمرها ما تخلي الدولة، عمرك انت ما تخلي، ليش عم تسبيها للدولة؟ ايه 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 بدي صبر. ما ابنك بالدولة. ما طلع من الدولة. إيه خرا عليكي وعليه.